السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. معكم ياسين، أتمنى أن تكونوا بخير. إذا كنت جديدا هنا لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. أتمنى أن تستمتعوا بالفيديو، هيا بنا نبدأ. السلام عليكم. وكما توقعت قبل 3 سنوات، واللي راه يتبعني من النهار الاول اللي حليت la chaîne في القديمة ولا في هذه الجديده، هضرنا وعاودنا وهضرنا وعاودنا وقلنا لكم: يا عباد الله، العقل نعمه من عند الله، خمم بعقلك. الكوارط ومصح في l'Europe، الوثائق دبر راسك، الوثائق هما الصح. ما عندكش وثائق انت والو، ولا بغيت دير دراهم تقعد والو. الوثائق هما الصح. شوفوا القوانين اللي داروهم في فرنسا، التصعيبات اللي تزادوها في 7 سنين، قلعوا هذيك scolarité، هذيك تاع ولدك يدخل ال collège يعطوك كوارط. وهذه كانوا كل الصوالح هذو كانوا متوقعين. والله الا كنت نقولهم لكم، كي هما كي المانيا كي عده دول، قلت لكم بلي هادو صاي، هادو فوتوهم هادو. ودائما كنت ننصحكم بالبرتغال، كنت ننصحكم في اسبانيا، كنت ننصحكم في بولندا في وقت غفله. دروك الله غالب نقلع كلش، بقات لكم بورتغال واسبانيا. سمعت باللي بورتغال صعابت، بقات لكم غير اسبانيا. ومازال واحد يقول لك لا ولا ما نروحش هذه البلاد، وهذه البلاد ما فيها والو، وهذه البلاد تحسب هو تقول ولد بن سلمان جاي من السعودية ولا جاي من الامارات ولا جاي من الكويت ورايح لبلادات الناس، تقول بلي واه هذا السيد يقعد في الدار والدراهم داخلين. قلنا لكم وراسكم مخشين، غادي تقعدوا كيما هكا. اللي ما يسمعش النصيحة واللي يتكبر على النصيحة يقعد كيما هكا حالته، ما ديروا والو، والله ما ديروا والو. ربي يعطاكم عقل، خمم. انت جيت اول حاجة تبازي عليها كوارط، ما تخممليش انا في الشكيل تاع او من او وما على باليش، وادي بلاد وادي ماشي بلاد، وادي فقيرة وادي ماشي فقيره. راك في Union européenne، كي passeport تاع الالمان، كي passeport تاع رومانيا، كي passeport تاع طليان، كي passeport تاع اسبانيا، كاع همهم كاع عندهم نفس القيمه، ما كاش حاجة زايدة على خوه. انتوما راسكم مخشين، ما قعدوا. شباب نقول خوتي، سلام عليكم.